العربي قصيدة للشاعر أحمد نناوي. أنا لست من بيروت إلا أنني حزنا على بيروت أبكي موطني. أنا لست من سوريا ولكن كلما ذكر اسمها ناديتها لا تحزني. أنا لست من بغداد لكني إذا شفت النخيل على العراق يظلني. أنا لست من يمن أجل لكنني واتيت باليمن السعيد تيمني. أنا لست ممن يسكنون بغزة لكنني في قلبي غزة مسكني. من موطني العربي حيث إذا انسنى غصن فكم غصن يئن وينسني. ومن الخليج إلى المحيط من المحيط إلى الخليج أصير حيث وجدتني. فإذا نطقت نطقت باسم عروبتي باسم العروبة شامخ لا أنحني. ونطقت باسم الأرض باسم سمائها وباسم الحياة وباسم ذلك أعتني. وأقول إن الأرض بيت واحد وأقول حيث أكون هذا موطني.